بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نعرض في اللقاء اليوم للحكم الشرعي للربح من تطبيق اكسنس تريدر. اعتدنا قبل أن نعرض لحكم التداول على منصة أو شركة أو تطبيق أن نعرف به وبطرق الربح والتداول من خلاله، وذلك تطبيقا للقاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. نبدأ بتعريف شركة اكسنس، والتي هي إحدى الشركات المتخصصة في الوساطة المالية والتداول عبر الإنترنت، والتي تحظى بخبرة طويلة في هذا المجال، حيث يعود تأسيسها إلى عام 2008 في المملكة المتحدة، وهي منظمة ومعتمدة من قبل أكثر من جهة من الجهات الرقابية في أسواق المال، بما في ذلك اعتماد هيئة السلوك المالي البريطاني FCA، الذي يعد من أقوى الاعتمادات والتراخيص في عالم الفوركس. أما عن المنصات التي يتم التداول من خلالها، فتستخدم الشركة المنصات الشهيرة MT4 أو الميتا تريدر 4 والMT5 أو الميتا تريدر 5، كمنصات لسطح المكتب ولأنظمة التشغيل الويندوز والماك والجوال. أغلقت الشركة أعمالها في مجال البيع بالتجزئة في المنطقة الاقتصادية الأوروبية EEA في عام 2019 للتركيز على وحدتها بين الشركات B2B. شمل هذا الانسحاب مقرها في المملكة المتحدة، كما لا تملك الشركة حتى اللحظة أي مكاتب محلية في أي دولة عربية، وإنما يتم إدارة الشركة بشكل كامل من قبرص، حيث لديهم مكاتب ضخمة في قبرص. أما عن التراخيص، فشركة اكسنس تحمل تراخيص من عدة هيئات عالمية، مثل الترخيص البريطاني FCA وترخيص CYSEC القبرصي وتراخيص أخرى، لكن لا تمتلك الشركة حتى هذه اللحظة أي ترخيص محلي من أي دولة عربية. أما عن عدد المتداولين وحجم التداول، فتدعي شركة اكسنس أن لديها أكثر من 72 ألف متداول عالمي نشط، يبلغ حجم التداول الشهري 325 مليار دولار، هذا حسب آخر إحصائية متوفرة عام 2019. أما عن الأصول المتوفرة للتداول على منصة اكسنس، فتوفر شركة اكسنس لعملائها فرصة الوصول إلى كبرى الأسواق العالمية عبر منصاتها، ومن ثم الاستثمار في تداول باقة من الأصول المالية الأكثر رواجا بالعالم، والتي تنتمي إلى الفئات التالية: تجارة الفوركس، حيث تتيح الشركة التداول على ما يزيد عن 107 زوج من أزواج العملات، وتداول الأسهم مقابل الفروقات، وتداول الذهب، وتداول النفط، وتداول العملات الرقمية التي تزيد عن 35 عملة من العملات المشفرة. كما أن الشركة توفر لعملائها رافعة مالية مرنة، أي أنها تترك للمتداول الحرية في التحكم في مقدار الرافعة التي يتداول من خلالها، مما يتيح للمتداول من أن تكون له سلطة مطلقة في عملية إدارة المخاطر والتحكم بمعدلات الربح المحتملة، وذلك على مختلف أنواع حسابات التداول. كما أنها توفر الرافعة المالية بنسبة عالية بالغة الارتفاع تصل إلى 1 إلى 2000، مما يتيح للعملاء فرصة مضاعفة حجم أرباحهم المحتملة والوصول بها إلى مستويات غير معتادة. أما عن العملة التي يتم السحب بها والإيداع، فهي USD أو الدولار، والحد الأدنى للإيداع 10 دولار. أما عن طرق الدفع، فيتم الدفع من خلال البطاقات الائتمانية والحوالات البنكية والبنوك والمحافظ الإلكترونية. تتيح الشركة التداول التجريبي لمدة 30 يوم. أما عن الحسابات التي تتيحها اكسنس، فتتيح 5 حسابات، هذه طبعا خلاف اكسنس ايجيبت تريدنج، لأن يوجد العديد من الشركات التي تتسمى بنفس الاسم اكسنس. اكسنس ايجيبت تريدنج تتيح 4 حسابات، هذه بالنسبة لمصر، والحد الأدنى للإيداع فيها يختلف عن هنا. أما هنا فالحساب الأول من الحسابات ال5 هو ما يعرف بالحساب العادي، وأقل مبلغ للإيداع به 10 دولار. النوع الثاني ما يعرف بالحساب القياسي، وأقل مبلغ للإيداع به 10 دولار. الحساب الثالث وهو حساب السبرايد الخام، أقل مبلغ للإيداع هو 500 دولار. الحساب الرابع وهو ما يعرف بحساب الصفر، والخامس حساب البرو، كل واحد منهما أقل مبلغ للإيداع به 500 دولار.
بعد أن عرفنا بمنصة إكسنس ننتقل للحكم الشرعي للربح منها. بينا أن أسواق التداول الموجودة في المنصة التداول في أزواج العملات أو ما يعرف بالفوركس، حيث تتيح الشركة التداول على ما يزيد عن 107 زوج من أزواج العملات، والتداول على الأسهم مقابل الفروقات، وتداول الذهب والنفط والعملات الرقمية ما يزيد عن 35 عملة من العملات المشفرة أو الرقمية. وعلى ذلك فيمكننا القول بأن الشركة تحتوي على العديد من المخالفات الشرعية التي تصل بها إلى حد التحريم. من هذه المخالفات وهي المخالفة الأولى أن الشركة قائمة على المضاربة في الفوركس، وقد ذهب إلى تحريم تداول الفوركس والمنع من الاشتراك فيه دار الإفتاء المصرية ومجمع الفقه الإسلامي الدولي ودائرة الشؤون الإسلامية والعمل الخيري بحكومة دبي ولجنة الإفتاء الأردنية. وقد بينت سبب تحريم التداول في الفوركس بالتفصيل في أكثر من حلقة على القناة. من أسباب تحريم التداول في الفوركس أن التداول في الأصل مقامرة وليست مضاربة، حيث تتم المراهنة على ارتفاع الأسعار وانخفاضها، ولا توجد نقود حقيقية، فالعقد في حد ذاته صوري، إذ الصفقات تعقد على مبالغ ليست حقيقية، والوسيط لا يملك في الحقيقة المبلغ الذي وضعه العميل كرافعة مالية، حيث أن المبلغ المرصود للعميل من المنصة ما هو إلا التزام على الوسيط وليس نقدا حقيقيا، فلا يتمكن العميل من سحبه أو الانتفاع به في غير المضاربة في العملات على المنصة. فالمضارب يتداول العملات بالأرقام قيدية للاستفادة من فروق الأسعار، وليس ثم تسلم أو تسليم حقيقي للعملات. لأجل ذلك يستطيع الوسيط أن يلتزم بأضعاف المبالغ الموجودة عنده فعليا. فحقيقة العقد أن الوسيط أقرض العميل ما ليس عنده، والعميل باع ما لا يملك، وهذا محرم بإجماع الفقهاء. المخالفة الثانية في تداول الفوركس على منصة إكسنس أن التداول يكون بالمارجن أو الهامش والرافعة المالية، والتي شرحناها في أكثر من لقاء، وقلنا إنها تعني أن يدفع المضارب جزءا يسيرا من قيمة ما يرغب في شرائه الصفقة التي يريدها، والذي يسمى هامشا، على أن يقوم الوسيط وهي هنا شركة إكسنس بدفع الباقي على سبيل القرض، بشرط أن تبقى العقود المشتراه لدى الوسيط رهنا بمبلغ القرض، فيكيف ذلك شرعا على أنه قرض جر نفعا، والوسيط يستفيد من هذا القرض فائدة مشروطة، حيث إنه يشترط على العميل أن يكون شراء العملات وبيعها عن طريقه لتستفيد الشركة من عمولات البيع والشراء. اشتراط الوسيط على العميل أن تكون تجارته عن طريقه يؤدي إلى الجمع بين سلف ومعاوضة، فيجمع العقد سلفا وهو القرض، ومعاوضة وهي السمسرة أو الوساطة بأجر. وقد اتفق الفقهاء على أن كل قرض جر نفعا فهو ربا. المخالفة الثالثة المترتبة على التداول في الفوركس من خلال منصة إكسنس اشتمالها على رسوم التبييت، فإنه إذا لم يستطيع المستثمر أن يقوم بإغلاق صفقته بنفس يوم المضاربة أو التداول لأنه لم يصل إلى ما يريد تحقيقه من ربح، تقوم شركة الوساطة بإلزامه بدفع فائدة على ما أخذ من قرض. هذه الفائدة تسمى فائدة تثبيت أو تبييت، وهي فائدة ربوية، أحيانا تكون نسبة مئوية من القرض، وأحيانا تكون مبالغ مقطوعة. السوق الثانية التي تتداول عليها الشركة هي التداول في سوق العملات المشفرة أو الإلكترونية أو ما يعرف بالكريبتو، وقد ذهب إلى تحريم التداول والتعامل بالعملات الافتراضية أو المشفرة دار الإفتاء المصرية والهيئة العامة للشؤون الإسلامية والأوقاف في دولة الإمارات ودار الإفتاء الفلسطينية ورئاسة المجلس الأعلى للشؤون الدينية التركي. كذلك أفتى بتحريمها عضو هيئة الفتوى في وزارة الأوقاف الكويتية الدكتور أحمد الحج الكردي، وعضو هيئة كبار العلماء في السعودية الشيخ عبد الله المطلق، والأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الدكتور علي القرداغي. وقد قدمت حلقة كاملة على القناة بينت من خلالها حكم التعامل في العملات الرقمية أو المشفر، بينت من خلالها أسباب التحريم. السوق الثالثة التي تقوم الشركة بالتداول عليها هو التداول على عقود الفروقات، ومثل عقود الخيارات وعقود المستقبليات. وقد ذهب عامة العلماء المعاصرين إلى تحريم هذا النوع من المعاملات، حيث نص على تحريمه الدكتور علي الثالوث أستاذ الفقه والأصول بكلية الشريعة والخبير في الفقه الاقتصادي لمجمع الفقه بمنظمة المؤتمر الإسلامي، والدكتور علي القرداغي الأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين.
والشيخ محمد المختار السلامي مفتي تونس الأسبق، والدكتور وهبة الزهيلي، والدكتور عبد الله بن محمد الطيار، والدكتور الصديق الضرير، والدكتور أحمد محي الدين أحمد، والشيخ أحمد الخليل، والشيخ مبارك بن سليمان آل سليمان، والدكتور حسام الدين عفانة. كما صدر قرار من مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي بتحريم مثل هذه التداولات. ومثله صدر قرار المجمع الفقه الإسلامي التابع لرابطة العالم الإسلامي ودار الإفتاء الأردنية. وقد قدمت حلقة سابقة على القناة بينت من خلالها أسباب تحريم المضاربة في عقود الخيارات وعقود الفروقات. وعلى ذلك فما يتم من خلال الشركة أو المنصة فما هو إلا قمار منظم، وبناء عليه نوصي بالحذر من التعامل مع مثل هذه الشركات التي تغري الناس بالربح السريع، فلا يجوز الاشتراك بها ولا الدلالة عليها لما تنطوي عليه من مخالفات شرعية. وأما كون الشركة مرخصة أو ما شابه مما تروج له الشركة فهو لا يعفي الشركة من المخالفات الشرعية التي عرضنا لها. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، مع وعد بلقاء متجدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.